هل ما تراه ورقة شجر؟ لا، إنها حشرة حقيقية. هذه هي حشرة ورقة الشجر، واحدة من أبرع المخلوقات في فن التخفي. جسمها يشبه الورقة تماما، نفس اللون، نفس العروق، وحتى الحواف الجافة. تعيش هذه الحشرة في الغابات الاستوائية، وتعتمد على هذا التشابه المذهل لتختبئ من أعدائها دون أي حركة. الأغرب من ذلك أنها عندما تتحرك مع الرياح تبدو وكأنها ورقة تتمايل طبيعيا. الطبيعة لا تصنع الجمال فقط، بل تصنع الخداع بإتقان مذهل.